هل يحتاج جهازك إلى إصلاح؟ نوفر تشخيصا مجانيا بدون مكالمات أو تنقل. نستلم الجهاز من باب منزلك ونعيده إليك بعد الانتهاء. قبل الإصلاح نرسل لك تقدير التكلفة ونبدأ العمل فقط بعد موافقتك. خدمة بسيطة وشفافة واحترافية. الرابط موجود في الوصف. في هذا الدليل سنستعرض كيفية تغيير منظم الطاقة CPU كيلاتيرز في جهاز الينوير B43F خطوة بخطوة. قبل البدء يجب أن نذكر أنه من المهم إجراء تشخيص شامل للجهاز، وسنقدم هذه الخدمة مجانا. أولا، تأكد من إيقاف تشغيل الجهاز وفصل الطاقة. فتح العلبة. استخدم مفك براغي لفك البراغي الموجودة في الجزء الخلفي من الجهاز. تأكد من حفظ البراغي في مكان آمن. إزالة الغطاء. بعد فك البراغي ارفع الغطاء برفق، وكن حذرا من أي كابلات متصلة باللوحة الأم. تحديد منظم الطاقة. ابحث عن منظم الطاقة بالقرب من وحدة المعالجة المركزية. ستجد عادة مجموعة من المكونات الصغيرة على اللوحة الأم. فحص منظم الطاقة. تحقق من وجود أي تلف أو علامات تدل على السخونة الزائدة. إذا لاحظت أي مشكلات فقد حان الوقت لاستبدالها. إزالة منظم الطاقة التالفين. استخدم ملقطا لإزالة منظم الطاقة بعناية. تأكد من عدم إتلاف أي مكونات أخرى أثناء هذه العملية. تركيب المنظمين الجدد. قم بتركيب المنظمين الجدد في الأماكن المخصصة لهم، وتأكد من تثبيتها بشكل جيد. إعادة تجميع الجهاز. بعد الانتهاء من التركيب قم بإعادة الغطاء وثبت البراغي مرة أخرى. تشغيل الجهاز. بعد الانتهاء من كل ذلك قم بتوصيل الجهاز وتشغيله. تأكد من أن كل شيء يعمل بشكل صحيح. ينصح بأن تقوم بهذا النوع من الإصلاحات في بيئة نظيفة ومناسبة لتفادي أي تلف إضافي للجهاز. إذا كنت غير متأكد من أي خطوة، يمكنك دائما الاستعانة بخدماتنا، حيث نقدم تشخيصا مجانيا وخدمة استلام من المنزل. نحن نضمن تقدير التكلفة قبل البدء بأي إصلاحات، مما يساعدك على اتخاذ القرار المناسب وفقا لميزانيتك. هل يحتاج جهازك إلى إصلاح؟ نوفر تشخيصا مجانيا بدون مكالمات أو تنقل. نستلم الجهاز من باب منزلك ونعيده إليك بعد الانتهاء. قبل الإصلاح نرسل لك تقدير التكلفة ونبدأ العمل فقط بعد موافقتك. خدمة بسيطة وشفافة واحترافية. الرابط موجود في الوصف.